ايه ده يا توته، انتي بتعملي ايه؟ بفطر يا ماما. طب ما هو افطارك جوه، انتي مش قلتيلي زبادي وشوفان وعسل؟ بس هقولك نفسي هفتني قوي على كشري مصري كده من بره، فرحت طالبه. ما شاء الله. ده ايه الدايت اللي النفس ساعات بتدخل جواه كده؟ امم ايه هتفطري كشري مصري؟ اه يا نهار، شايفه كشري شايفه فيه صلصه وعصير وتجيب مانجا. دقه، عصير مانجا عشان احبس. تحبسي؟ اه وفي حاجات كتير عايزه تتحبس يا توته. بصي ابص ايه؟ دي دقه. اه. ماشي. ما شاء دقه الله. حاميه قوي من بس لما قطعتها. طيب يا توته، يعني ده كان يبقى الغدا مثلا، الغدا. غدا ايه؟ انت مش قلتي هتعملي النهارده رز معمر يا نهار ابيض. والتحليه رز بلبن؟ ما شاء الله، ده النهارده ايه، يوم الرز العالمي. اه حاضر، انا كنت هعمل.